هذا واحد الراجل مجوج بواحد المراة كحلة كحلة غريه، يا قال لها نمشيو للبحر. يا فعلا مشاو للبحر، دخلوا la plage، فرشوا ديك الفوطه، وقفوا داك ال parasol. السيد هو يتقابل مع البحر، يا في البحر تيعوموا شي نصرانيات عا الزعره واختها. السيد هو يحل فمو ودهش. يا المراة ديالو جبدات ال dessert حطاتو فوق الفوطه وهي تقول ليه شوف اش بغيتي. هو يقول لها واش غنقول لك، ولا البنانه هو قدامي، لا l'ananas هو قدامي، لا الخوخ هو قدامي. قالت لها اش اختارتي؟ ويقول لها اختارت القهوة الكحله اللي في جنبي. هادي واحد اللبنانية مشات للحمام، وهي تلاقى مع واحد المغربية، وديك المغربية شدتها حكاتها مزيان، فركاتها النيت. اللبنانية عجبتها المغربية وهي تعطيها العنوان ديال الدار، قالت لها جي عندنا شي نهار. وفعلا دازت واحد اليومين وهي تمشي عندها، وهي تدق عليها، وهي تقول لها بنت ديك اللبنانية مين؟ وهي تقول لها ولا حكيت لامك يوم الاثنين وبالصابون والكيس ديال الفلين. هذا واحد المغربي كان في الشينوا، فاش رجع نسى الكلب ديالو. يا وداك الكلب هو يتلف ولا عاد يهضر وسط الدروبه، ويتلاقى مع واحد جوج كلاب مغاربة مخيخين في الشينوا. قالوا لي منين انت؟ قال لهم مغربي. قالوا لي اليوم عارضين عليك. وما يديوه لواحد البركاسه عامرة عابر الريوس ديال الحناش والرجلين ديال الجران، راكم عارفين الشينوا اش تياكلوا. قال لهم انا ما نقدرش ناكل هاد الشيء، رانا مولف عاب ال boîte وال dry food. ويحنقز واحد الكلب ويقول لي واكل يا مال الكلب قبل ما تموت بالجوع ويديرك شي شينوي مقيله لولادو. قبل ما نكملوا النكات ديالنا، عفطوا لينا على ديك ال like وفعلوا داك الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد مع قناة رياضة سياسة وفن. قال لك هذه واحد السيدة مربيه واحد الفكرون عندها في الدار، ومكثرة المعزه سماتو عمي الفكرون. واحد النهار مشات للبحر، ايوا الفكرون عالقى الرملة، بدا تيحفر ويدخل وسط الرملة وغطى راسو وينعاس. السيدة فاش بات ترجع للدار ما لقاتش الفكرون، عيات ما تقلب والو، وهي تمشي لدارها. يا الفكرون فاق هو يبدا جاي راجع للدار، سيمانه هو جاي في الدار، راكم عارفين الفكرون تيزيد عاب شوية، ويدق على الباب وهي تقول لي شكون؟ ويقول لها عمك الفكرون. هذا واحد الفلاح كيحرط في البلاد ديالو، ياك الحرط القديم، الحمار كيجر محراط خشبي. ايوا غاديين هاك الحمار تيجر في المحراط هاك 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 هاك، واحد الوقيته هو يحبس داك المحراط مبقاش باه يزيد. جا الفلاح كيقلب اش اللي حابس المحراط ويلقاها حجره، مع جرها ويلقاها ديال الذهب ويديرها تحته. الحمار هو يدور لعندو قال شنو داكشي درتي تحتك؟ بربي وما قسمتي الا كملت معاك الحرط في هاد البلاد. واحد السارح فين ما تناقش مع مرتو تيقول لها عقرب، تتقول له تقرصك ان شاء الله. واحد النهار مخرج دوك الشياه ديالو سارحهم، وما يجيو لواحد الليلة وما ينعسو. جا هو وسطهم ويجلس ويقولوا الله تنسمي هاد الشياه، ويبدا هادي بديعه، هادي خديجة، هادي رابعه، ويوصل لحدا واحد الوحدة وبقى تيشوف فيها ويقول تو خشمها داير بحال العقرب ديال مرتي. وهي تقول لي ديك الشيء وتقرصك ان شاء الله. ويا الصندالت هو يقول ناري العقرب تابعني تا لهنا. هذا واحد المعلق جزائري كيعلق على الماتش ديال المغرب والجزائر. ايوا الماتش غادي المغرب هو يماركي but، ويقول داك المعلق goal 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 goal، منتخبنا المغربي سجل الهدف الاول. ويقول لي صاحب واه راه المغرب اللي ماركا ماشي الجزائر. ويقول لي راه عرفت بان المغرب اللي ماركا. ويقول لي الاخر ما فهمتش. قال لي هو كاع الصحافة ديالنا تتقول ديالنا، كاين اللي تيقول الجلابه ديالنا، كاين اللي تيقول القفطان ديالنا، كاين اللي تيقول زيت اركان ديالنا، وكاين كاع اللي قال وجده ديالنا. جات تا لعندي انا وبغيتيني نخرج على الجماعة. هذا واحد السيد مجوج واحد المراة وغالبه عليه. واحد النهار وهي تصبح مقعده كرسي متحرك. يا السيد فين ما مشى للجمعة تيقول لها راه غنصدق، لعل وعسى الله يستجب للدعاء ديالنا وتبراي. يا مشات هكاك. واحد الجمعة فاق مشى للجامع صلى ويعطي دوك المساكين اللي قسم الله وبدا غادي. وما يعيطوا عليه دوك المساكين، واسي محمد واسي محمد، وراه بغينا نديرو لك فاتحة، انت ديما تتهلا فينا، بغينا نديرو لك فاتحة. وما يقولوا ليه على من بغيتينا نديرو لك هاد الفاتحة؟ واش على الوالد؟ قال لهم لا. واش على الوالدة؟ قال لهم لا. قال لي واش على شي واحد من العائلة؟ قال لهم لا. وما يقولوا لي وعلى من بغيتي هاد الفاتحة؟ وما يقول لي، ويقول لهم واديروها لي على الكلب اللي عض المراة وهناني منها. النكت ديال هاد الحلقة سالاو، كنتمنى يعجبوكم ويكونوا ضحكوكم، وانا راه الاشارة ديالكم. الى اللقاء في حلقة جديدة من نكت قناة رياضة سياسة وفن.